مرحبا بكم في هاد لا فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه اول درس عندنا في لا كونطابيلتي جينيرال بالنسبه للناس ديال الدوزيام اني بكالوريا. هاد الدرس اللي هو لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. دونك قبل ما ندوزو للدرس ديالنا، اول حاجه نشوفوا لو بروغرام اللي عندنا الان. دونك لو بروغرام اللي عندنا فيه جوج ديال لي بارتي. دونك لا بارتي الاولى سي لي ترافو دو فان ديكزارسيس. دونك هاد لي ترافو اولا كنسميو لي ترافو دانفونتير، يعني حل مجموعه ديال لي زوبيراسيون اللي كيديرهم لو كونطابل في لو 31 12، يعني في الاخر ديال العام. دونك هاد لا بارتي الاولى فيها 4 ديال لي شابيتر اللي هما: premièrement c'est la régularisation des stocks اللي غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله. Le deuxième chapitre les amortissements. Troisième chapitre les provisions. Et le quatrième chapitre la régularisation des comptes de charges et de produits. بالنسبه للا بارتي الثانيه هي l'analyse comptable. L'analyse comptable fait juge les chapitres. Le premier chapitre, c'est l'analyse du bilan. Et le deuxième, c'est l'analyse d'exploitation. Donc, نبداو الدرس ديالنا la régularisation des stocks. Donc, أول حاجة نعطيو واحد définition نعرفو شنو هو le stock. Donc, les stocks sont constitués par l'ensemble des biens et des services propriétés de l'entreprise qui interviennent dans le cycle d'exploitation de l'entreprise pour être soit vendus en l'état, le cas des marchandises, ou au terme d'un processus de production à venir ou en cours, les produits finis les en cours, soit consommés en général en premier usage, les matières et les fournitures. Donc, quelle que soit l'entreprise, commerciale ou industrielle, si on a un stock, l'entreprise commerciale, يعني تيكون عندها ستوك واحد اللي هو تيكون ديال لي مارشانديز اولا كنسميوه حنا فوندو اون ليطا، يعني كنعاود فيهم البيع هما النيت، يعني كناخذوا حل لو برودوي وكنعاود فيه البيع. اما بالنسبه للحاله الثانيه ديال لونتربريز اندستريال، فاش تيكون عندنا لونتربريز كتصوب لينا دي برودوي جداد، يعني كندخلوا دي ماتيير بروميير وكنخرجوا دي برودوي فيني. اولا كيكون عندنا لا كونسوماسيون اون بروميير يوزاج، يعني فاش تيكون عندنا واحد ستوك ديال لي ماتيير ولي فورنيتور اللي تنخدموا بهم في لونتربريز. الوغ اول حاجه كيطلبوا منا في هذا الدرس هذا هو لا فارياسيون دي ستوك. دونك كيقول لنا حسب ليا لا فارياسيون دو ستوك. دونك كيف ما كنعرفوا ان لو ستوك ما تيبقاش فيكس، وحتى في لو بلان كونطابل عندنا لي كونط ديال ستوك كاين عندنا في لا كلاس 3، يعني كيكونوا ا كور تير، يعني ما تيبقاوش عندنا مده طويله، يعني مادام انه غادي يدوز عام يعني لو ستوك غادي يتبدل وغيوقعوا عليه المجموعه ديال التغيرات اللي هما لي فارياسيون دو ستوك. كيفاش كنحسبوهم؟ كنديرو لا فارياسيون دو ستوك كتساوي لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. دونك لو ستوك فينال هو لو ستوك اللي تيكون عندي على دات دو لانفونتير، يعني العام اللي فيه انا اولا في لا دات اللي فيه انا لو 31 12. باغ كونطخ لو ستوك انيسيال هو لو ستوك اللي تيكون عندي في الاول ديال العام، اولا لو ستوك اللي كنبدا به العام ديالي. دونك هنا رومارك لو مونطون ديال ستوك انيسيال دائما تلقاه في لا بالونس افون انفونتير، ولا بالونس كتعرفوها هي واحد ليكستري اللي تيكون فيه واحد المجموعه ديال لي سولد ديبيتور كريديتور اللي تيكونوا عندنا. وبالنسبه لو ستوك فينال كنلقاو في لانفونتير اكسترا كونطابل، اولا يعني كنلقاو في لي دوني اللي تيعطيونا في ليكزارسيس، يعني فاش كنمشي ليكزارسيس كيعطيوني تبين مثلا لو 31 12 ديال العام اللي فيه انا ديال لانفونتير، تيعطيك لو ستوك تيقول لك ها شحال لا فالور ديالو. دونك هذاك سي لو ستوك فينال. بالنسبه لو ستوك ديال لا مارشانديز دائما كيطلبوا مني انني نحسب لاشا غوفوندي د مارشانديز. دونك هذه كقاعده نعرفوها كاملين، هو ان لاشا د مارشانديز دائما لاشا غوفوندي د مارشانديز كتحسب بهذه الطريقه: اشا د مارشانديز نت دو توت لي ريدكسيون كوميرسيال. وهنا لي ريدكسيون كوميرسيال تنقصد بهم لي 3 زير، يعني غابي غوميز ريستورن، وكنقص منهم لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. وهاد لا فارياسيون تنحافظ لها دائما على لو سين ديالها، يا اما بالبلوس يا اما بالموا، كندير واحد اونتر بارونتيز وكندير لو سين ديالها. بالنسبه لو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور حتى هو كنحسبو بنفس الطريقه: achat consommé de matières et fournitures كتساوي لنا achat de matières et fournitures net de toutes les réductions commerciales اللي هما لي 3 زير، وكنقص منهم لا فارياسيون دو ستوك دو matières et fournitures. دونك باش نفهمو مزيان غادي ندوزو حل ليكزامبل. دونك عندنا لونتربريز الفا فو كومونيك لي انفورماسيون سويفونت. دونك هاد لونتربريز عطاتنا لي ستوك انيسيو ديال لا مارشانديز ماتيير بروميير
برودوي فيني، وعطاتنا عاوتاني لي ستوك فينو ديالهم هما النيت، وعطاتنا اشا د مارشانديز، عطاتنا اشا د ماتيير اشا د ماتيير بروميير، وعطاتنا فونت دو برودوي فيني. دونك travail à faire: calculer le montant des achats revendus de marchandises, calculer le montant des achats consommés de matières et fournitures. Donc غادي نابليكي هاد لي فورمول اللي شفنا في الاول، وغادي تكون لا ريبونس على هاد الشكل. دونك الكالكول ديال لي achats revendus de marchandises كتساوي achat de marchandises moins la variation de stock، كتساوي لينا لا variation de stock دائما لو ستوك فينال moins لو ستوك انيسيال، وكنعوضهم بلا فالور ديالو. يعني هنايا غادي نعوض achat de marchandises مليون و700 الف، غادي نقص منها لا فارياسيون دو ستوك اللي غتخرج ليا هنا بالموا، خرجت لي ناقص 13000. ملي غادي نجي لهنايا غندير مليون 700 الف زائد 13000، لان هنا الموا مع الموا غادي يعطينا بلوس. دونك اشا ريفوندي د مارشانديز كتساوي لنا مليون و700 الف 713 الف تاع. بالنسبه للكالكول ديال لي زاشا كونسومي د ماتيير فورنيتور حتى هما بنفس الطريقه، كنشد لاشا د ماتيير بروميير كنقص منها لا فارياسيون دو ستوك وكنعوض حتى هو بنفس الطريقه. هنايا خرجت لي هنا بالبلوس، دونك هنايا بلوس مع الموا كيعطيني الموا، غتخرج لي هنا الاشا كونسومي د ماتيير فورنيتور 760 الف درهم. غادي ندوزو حل ليكزارسيس. Donc l'entreprise Reda est une entreprise spécialisée dans la commercialisation en gros du prêt-à-porter، يعني دوك les vêtements اللي تيكونوا موجودين. On tire de sa comptabilité les données suivantes au 31/12/2017. Donc l'entreprise عطاتنا واحد المجموعه ديال لي زيليمون، عطاتنا achat de marchandises، عطاتنا rabais remise et ristourne obtenu sur achat de marchandises، عطاتنا achat de marchandises figurant dans le bilan du 1/1/2017، وعطاتنا le stock de marchandises à la date de l'inventaire 31/12/2017. Donc هنايا فاش نقول لك انا ستوك de marchandises في le 1/1/2017 ومعطينا في البيلون، c'est-à-dire هادو لو ستوك انيسيال، يعني لو ستوك باش بديت العام. Par contre, le stock اللي عاطيني في la date de l'inventaire اللي هو le 31/12 c'est le stock final. Donc travail à faire. Le première question: calculer le montant des achats nets de marchandises. Calculer la variation de stock de marchandises. S'agit-il d'un stockage ou d'un déstockage? Calculer le montant des achats revendus de marchandises post 611. Donc هنايا غادي نرجع هاد السؤال الثاني اللي هو ستوكاج ولا ديستوكاج. دونك هاد السؤال تيكون في لي زيكزامان بزاف، من بعد ما تيقول لي حسب لي لا فارياسيون تيقول لك عطيني لا سينيفيكاسيون ديال داك ستوك، واش ستوكاج ولا ديستوكاج. دونك غادي نعرفوا هنا كيفاش كيتحسب وكيفاش كنعرفوا واش ستوكاج ولا ديستوكاج. دونك لا سوليوشن: دونك achat net de marchandises، يعني غادي نشد achat de marchandises وغنحيد لنا لي 3 زير obtenu sur achat de marchandises باش غتعطيني 4,556,980. بالنسبه لا فارياسيون دائما لو ستوك فينال مو لو ستوك انيسيال، وكنعوض كل واحد لا فالور ديالو، غطيني مليون او 122,600 درهم. دونك بالنسبه لهنا للغومارك: puisque le stock final est supérieur au stock initial، donc هنا augmentation du niveau de stock، il s'agit d'un déstockage et donc une diminution de charge d'exploitation. donc هنايا باش نفهموا هو اننا فاش يكون عندنا لو ستوك فينال supérieur au stock initial، يعني كيولي ستوك اللي ساليت به العام اكثر من لو ستوك اللي بديت به العام، دونك هنا نورمالمون عندي ستوكاج، يعني ستوك تزاد. باغ كونطخ الا كان لو ستوك فينال قل من لو ستوك انيسيال، هنا لو ستوك تيكون عندي لا فالور ديالته تنقصات، دونك هنا عندي دي ستوكاج. دونك لا سيغنيفيكاسيون راها شي حاجه ساهله. بالنسبه لا ترويزيام كيسيون: اشا ريفوندي د مارشانديز، غادي نحسبها حتى هي بنفس الفورمول اللي عطيتكم في الاول. اشا نيت دو مارشانديز اللي حسبت في الاول هنايا، غادي نقص منها لا فارياسيون دو ستوك اللي حسبت هنايا، وغادي تعطيني هنايا 4,434,380 درهم. دابا غادي ندوزو لو تريتمون كونطابل. دونك فاش كندير هادشي كامل خاصني ندير واحد لونغيسترمون كونطابل. Donc la régularisation des comptes de stock en fin d'exercice s'effectue comme suit. Donc كندير واحد جوج ديال لي زيكريتور. الاولى سي l'annulation، يعني كان انولي لو ستوك انيسيال، يعني داك لو ستوك اللي بديت به العام، لانني انا دابا في الاخر ديال العام يعني ستوك لا فالور ديالته تبدلات، وقعت عندي واحد المجموعه ديال لي فارياسيون، دونك خاصني نحيدو.
وكنكونستاتي لو ستوك فينال، يعني لو ستوك اللي يولي عندي في الاخر ديال العام. دونك بالنسبه لي زيكريتور دائما كيف ما قلت لكم l'écriture comptable consiste à annuler le stock initial et à constater le stock final. وهنايا دائما la date c'est le 31/12 n يعني la date de l'inventaire اللي فيه انا، و l'écriture كتكون بحال هكا. دونك je débite le compte variation de stock وكنكمل واش marchandise matière première produit fini etc. وكنكريديتي لو كونت ديال ستوك، وهاد لي كونت اللي كيكون بادين ب 31 يعني كاملين سو سون دي كونت ديال ستوك، يعني وكنعوض كنحط هنايا لو كونت اللي عندي مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فين ايتترا. بالنسبه لو مونطون اللي تنحط هنايا دائما تنحط لو ستوك انيسيال، يعني لو ستوك اللي بديت به العام، ودائما التوتال ديبي دوا اتر ايغال او توتال كريدي. دونك هنا ريسبكتون لو برينسيپ او لو ميكانيزم دو لا بارتي دوبل، ودائما ليبلي كندير فيه انيلاسيون دو ستوك انيسيال. بالنسبه لليكريتور الثانيه كنحاول كنخلي نفس لا دات وكندير لا كونتر باساسيون، يعني تنقلب ليكريتور اللي كانت عندي في الاول تنعاود نقلبها، يعني لي كونت اللي كانوا عندي في الديبي تيوليو في الكريدي، ولي كونت اللي كانوا عندي في الكريدي تيوليو في الديبي. ودائما هنايا تنحط لي نيميرو د كونت ديالهم، وهنا في الليبالي كندير كونستاتاسيون دو ستوك فينال، وكنحط هنايا لي ستوك فينو اللي عندي، ودائما توتال ديبي خاصو يكون كيساوي توتال كريدي. دابا غادي نرجعوا ليكزامبل اللي كنا درنا في الاول، عندي لونتربريز الفا، وغادي نحاولوا غادي نزيدوا واحد جوج ديال لي كيسيون اللي هو باسي لي زيكريتور نيسيسير او جورنال دو لونتربريز الفا، يعني غادي نابليكي هاد لي زيكريتور اللي قلت لكم دابا. ومن بعد لا دوزيام كيسيون établir la balance avant et après inventaire. دونك هاد لا بالانس avant et après inventaire يعني عطيني البالانس قبل ما نديرو الانفونتير، ومن بعد عطيني لا بالانس من بعد ما درنا الانفونتير. دونك غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو. دونك لي زيكريتور اللي خاصني ندير في لو 31/12 2017 هما هادو دائما لو 31/12 انا نورمالمون خصني ندير 2017 غادي يجيو على هاد الشكل. دونك هنا غندير جو ديبيت لو كونت فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز، فارياسيون دو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور، فارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني، et je crédite les comptes marchandises matières premières produits finis وكنحط لي فالور ديالهم لي ستوك انيسيو ديالهم، وداكشي كنحطو في الديبيت تنحطو في الكريدي، وكندير لي نيميرو د كونت ديالهم. اي ما نساوش الليبالي اللي هو انولاسيون دو ستوك انيسيال. ومن بعد كندوز ليكريتور الثانيه ديال لا كونستاتاسيون كنخلي نفس لا دات، وهاد لي كونت اللي كانوا عندي في الكريدي كنعاود نرجعهم للديبي وكنحطهم هنايا، ولي كونت اللي كانوا عندي في الديبي تنحطهم في الكريدي وكنحط لي فالور هاد المره لي ستوك فينو ديالهم، وكنبدل ليبلي كندير كونستاتاسيون دو ستوك فينال. بالنسبه لا دوزيام كيسيون لا بالانس افون انفونتير. دونك افون انفونتير يعني قبل ما نديرو الانفونتير. دونك شنو غادي يكون عندي فيه؟ يكون عندي فيه ثلاثه ديال لي كونت لانهم هما اللي كانوا عندي مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني، وما كانش عندي ديجا شي فارياسيون دو ستوك، يعني ما كانش عندي باش نزيدها، دونك ما كايناش. دونك خاصني ندير هاد لي كونت هادو، وكنحط هنايا السولد ديبيتور وكنحط لي فالور ديالهم، وهاد لي سولد ديبيتور سو سون دي ستوك انيسيو يعني لي ستوك اللي كنبدا بهم العام. بالنسبه لا بالانس ابري انفونتير، دونك قبل ما ندير لا بالانس ابري انفونتير خصني نحسب لي فارياسيون دو ستوك ديال هاد لي كونت اللي عندي كاملين باش نعرف لا فارياسيون ديالهم. دونك دائما لا فارياسيون دو ستوك كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. دونك بالنسبه لا مارشانديز غادي نحسب لها لا فارياسيون ديالها اللي غتعطيني 191,000 ناقص 204,000 غتساوي لي ناقص 13,000. دونك فاش تخرج لي لا فارياسيون بالموان راه تيكون عندي سولد ديبيتور. بالنسبه لا ماتيير بروميير حتى هي غادي نحسب لها لا فارياسيون ديالها 480,000 ناقص 340,000 غتخرج ديال 140,000. دونك هنايا خرجت ليا بالبلوس يعني عندي سولد كريديتور. وبالنسبه للبرودوي فيني حتى هي كنحسب لها لا فارياسيون ديالها 141,600 ناقص 101,600 غتعطيني 40,000 حتى هي خرجت ليا بالبلوس. دونك سولد كريديتور. دونك هادي باش تكون واضحه فاش تخرج ليا بالموان، فاش لا فارياسيون تخرج ليا بالناقص
سولد كنحطو سولد ديبيتور، فاش تخرج ليا بالبلوس غتنحطو سولد كريديتور. دونك هاد المسألة هادي راها واضحة. دونك لا بالونس غادي تجي على هاد الشكل هذا. دونك لا بالونس ابخي انفونتير au 31/12/2017 غادي نحط لي كونت ديال ستوك اللي عندي، مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني، وكنحطهم هنايا هاد المره حيت ابخي انفونتير يعني لي ستوك انيسيو تانولاو. دونك هنا تنحطهم بلي ستوك فينو ديالهم، يعني هنايا كيتحطوا لي ستوك فينو. بالنسبه لا فارياسيون كيف ما قلت لكم قبيله، اللي تيخرج ليا بالموان تيكون سولد ديبيتور، واللي تيخرج ليا بالبلوس راه تيكون سولد كريديتور. دونك هنايا واحد الريزومي كنشرح فيه شنو هما لي سولد اللي خاصهم يتحطوا بالنسبه لا بالونس افون انفونتير، بالنسبه لو موفمون، وبالنسبه لا بالونس ابخي انفونتير. دونك واحد المجموعه ديال لي زيليف كيلقاو مشكل في هاد لا بالونس او هاد الموفمون والبالونس ابخي انفونتير. دونك ان شاء الله ما غاديش يبقى هاد المشكل هذا. هاد الطابلو هذا كيشرح كلشي. دونك بالنسبه لي كونت هنا عندي لي كونت ديال ستوك انيسيال، لي ستوك انيسيو، يعني فين كيكون عندي تيكون في البالونس افون انفونتير دائما تيكون دي سولد ديبيتور وكيتحطوا بستوك انيسيال. بالنسبه لا فارياسيون فاش تكون عندي لي كونت ديال لا فارياسيون في البالونس افون انفونتير، اش كيعني؟ تيعني هادو سو سون دي ستوك انيسيو مي ديجا انولي، يعني ديجا انوليتهم حيدتهم. دونك هادو هو المعنى ديال هاد لا فالور اللي كتكون عندي هنايا. بالنسبه لو موفمون اشنو كندير فيه؟ لو موفمون هو داكشي اللي وقع عندي في ليكريتور. دونك بزاف ديال الناس ما كيفهموش شنو هو الموفمون. الموفمون هو داكشي اللي داز عندي في لي زيكريتور او في لونجسترمون كونطابل. فاش تنقول لك هاد لو كون ديال مارشانديز حطيته في واحد ليكريتور في الديبي بلو ستوك فينال، وهو النيت عاود حطيته بلو ستوك انيسيال. دونك فاش نقول حطيته بستوك فينال، دونك هنايا المارشانديز غادي غنلقاها في الديبي فين؟ في ليكريتور ديال لا كونستاتاسيون، لان هي تنخدم بلو ستوك فينال، وحطيته في الكريدي بستوك انيسيال، دونك هذه في الانولاسيون. دونك هذيك كتطبق على هادو بثلاثه. بالنسبه لا فارياسيون دو ستوك كيف ما قلت لكم هنا راه ما كاينش. علاش؟ لان ستوك انيسيال ديجا انولي، وهنايا تيتحطوا هاد لي كونت هادو بستوك فينال، لانهم هاد الفارياسيون كتكون دائما العكس، كتكون العكس ديال لي كونت ديال ستوك. وهنايا عاوتاني راه دائما قلت لكم كنديروا العكس، هنايا العكس ديال المارشانديز، يعني داكشي درت هنا في الاول كندير العكس ديالو في الفارياسيون. يعني هنا كيكون عندي لي ستوك انيسيو، وهنا تيكون عندي لي ستوك فينو. بالنسبه لا بالونس ابخي انفونتير شنو تيكون عندنا فيها؟ بالنسبه لي كونت ديال ستوك دائما تيكونوا كيتحطوا بلي ستوك فينو، ودائما تيكونوا سولد ديبيتور. بالنسبه لي كونت ديال الفارياسيون دائما كيتحطوا على حساب لا سينيفيكاسيون ديالهم او لو سين اللي تيخرج لينا. الا كانوا نيجاتيف خرجوا لنا بالناقص كنحطوهم في الديبي بلا فالور اللي خرجت لينا، ولا خرجوا لينا بالبلوس كنحطوهم في الكريدي بلا فالور اللي خرجت لينا. دونك كنتمنى ان الشرح يكون واضح، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون على لي زامورتيسمون. السلام عليكم.